السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في درس جديد للعنوان تاعو comment une entreprise finance-t-elle ses investissements. On a deux possibilités, soit le financement interne soit le financement externe. تقولي فين هو الكور؟ ها هو الكور اللي شنشرحو منه كما ديما. الفينانسمون interne اللي هو l'autofinancement reste le mode le plus important pour une entreprise puisqu'il est direct. غتقولي لي أزينب كيفاش ديريكت؟ غادي نقول لكم لي فون دو لونتربريز. واش انا عندي الفلوس وغنوض ونتسلف ونبدا نخلص لي زانتيغي؟ لاش لونتربريز غتمشي نيشان لي ريسورس بروبر تاعها اللي نقدروا نعيطوا ليهم ايضا لي بارن بروت. تقولوا لي يا زين ونوسيون جديده هادي ياك، نشرحوها ونشوفوا منين تجي. لي بارن بروت تنقدروا نجيبوه من جوج تاع الحوايج اسونسييل، soit l'amortissement que l'entreprise met à côté chaque année pour pouvoir renouveler ses matériels et ses machines. يعني une fois l'entreprise تشري واحد الماشين ولا ماتيريال، مثلا ناخذ اكزومبل ماتيريال دو ترونسبور، راه تتبدا كل عام تحط ابار واحد لا سوم دارجون باش مثلا هاد الماتيريال دو ترونسبور بغيت امورطا على 5 ans، في لا فان تاع لي 5 ans هي تلقى نفس الفلوس اللي خسرات وشريت بهم الماتيريال في الاول تقدر تعاود تشري بهم ان اوتر ماتيريال ياك. عندنا اون دوزيام بوسيبيليتي اللي هي لي بينيفيس ميز اون ريزيرف. لي بينيفيس ميز، حنا في الكولتور ماروكان عندنا واحد الحاجه تتقول اون فوا تغياليزا واحد الربح راه غادي نصرف منه ونخبيه لدوير الزمان ياك. تنقولوا نخبي دوير الزمان، تنقولوا راه لونتربريز حتى هي تتخبي لدوير الزمان، و من تتغياليزي واحد لو غان ابري لو بايمون تاع لي سالاريي وكاع لي فورنيسور وداكشي، لو غان اللي تيبقى ليها تتخبيه حقاش غتحتاجو واحد النهار، فين غتحتاجو باش تعاود دير واحد لانفستيسمون اخر. ولكن كاع هاد لو مود انترن reste insuffisant كما تنقولوا. داكشي علاش تتمشي لونتربريز تتمشي لو فينانسمون اكسترن. شنو هو ثاني بنتي هاد لو فينانسمون اكسترن؟ لو فينانسمون اكسترن il se divise en deux choses. عندنا لو فينانسمون direct et le financement indirect. اجو نشوفوا لو فينانسمون direct تيكون sur le marché financier. اللي ما تعرفش المارشي فينانسيي سي لا بورس، وفيه توا deux possibilités. Notamment la première possibilité c'est que l'entreprise fait recours à une augmentation du capital social. تقول لي كيفاش؟ نقول لكم. Elle va lancer de nouvelles actions sur le marché financier et que ces nouvelles actions vont apporter une certaine quantité d'argent. هي غتعرض دي زاكسيون تاعها في المارشي فينانسيي، الناس غيشريو وداك الفلوس اللي غتجمعهم من كاع المشترين لي زاكسيونير اكسيتيرا غتستغلهم باش دير ان اوتر انفستيسمون. عندنا اون دوزيام بوسيبيليتي اللي هي لي زوبليغاسيون. غتقولي يا زينب وحنا هاد لوبليغاسيون ديما تتخالط لينا مع لومبران تاع لا بنك. غنقول لكم لا، لوبليغاسيون هي لومبران سور لو مارشي فينانسيي، الكريدي اللي نقدروا نديروه في المارشي فينانسيي سون لانترميديير. اما لا بنك راه عندنا ان انترميديير، والكريدي في لومبران في لا بورس تسمى اوبليغاسيون. شكون هما الناس اللي تعطيونا الفلوس؟ تنسميوهم دي زوبليغاتير. غنشوفوا البروسيسوس كي داير. اون فوا لونتربريز تتشد الفلوس من عند لي زوبليغاتير راه تتبدا تخلصهم بواحد طو انويل دانتيغي ou un taux annuel d'intérêt, et à la fin de la durée de l'emprunt ils seront remboursés. واضحه هادي، كل عام غتبقى تعطيهم دي زانتيغي لا فان دو لا دوري غادا تغومبورسيهم وتعطيهم حتى فلوسهم. لو فينانسمون indirect c'est le financement avec un intermédiaire. فاش اون فوا تسمع انت انترميديير عرف راها لا بنك، ما كاينش من غيرها، راه تيمثل بواحد النسبه كبيره لا بنك. les banques donnent aux entreprises des emprunts bancaires qui sont moins intéressants que l'emprunt
في بورسيي اللي هو لي زوبليغاسيون. تقول لي علاش مو انتريسون؟ حاجه باينه. نقول لكم باسكو لا بانك فا فير بايي سون سيرفيس اللي كنا قراينا في الكونطابيليتي، باقي نتعقلوا على لي زاجيو. Et va payer son service en la donnant un taux d'intérêt supérieur que celui du marché financier. أطلب منك أكثر من المارشي financier. Des fois, il y a des entreprises اللي مجبورين يدوزوا بالمارشي بهذا الفينانسمون انديريكت، مجبورين يدوزوا بلا بنك، ما عندهمش حل اخر حقاش ما مقيدينش في لا بورصه. شروط التقييد في لا بورصه خاص يكون عندك شروط التقييد في لا بورصه غادي نشوفوهم في واحد الفيديو اخر. دابا نكملوا هنا باسكو نو سون با كوتي على بورصه، ولكن هاد لومبران بانكير راه تيبقى مهم في جوج تاع الحالات اللي هما فاش تيكون لو طو دانتيغي نازل، راه هادي فرصه مناسبه كما تنقولوا لي زونتربريز تعاود تكون بسيط فقط، ولا فاش تيكون عندنا هذا ليفي لوفيي. شنو كيفاش هاد افي لوفيي؟ انا تناخذ الكونتيتي تناخذ لا سوم دارجون من عند لا بنك بواحد لو طو نازل ياك، انا خديتها غادي نوظف هاد الفلوس في واحد لانفستيسمون، هاد لانفستيسمون غادي يجينيري ليا دي غان اكسترا اوردينير اللي غيخليوني نغومبورسي لومبران اللي خديت. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها ليا في الكومونتير، وما تنساوش ديروا لايك اند سبسكرايب وشجعونا نزيدوا لقدام ان شاء الله. كنا ناجحين، كنا فاهمين، وبسلامه عليكم ورمضان مبارك كريم.